واش عرفتوا لقيت راسي عمرني عاودت لكم على المستوى الدراسي ديالي. اول حاجة خصكم تعرفوها، انا ما عنديش الباك. فاش كنت صغير كنت كنقرا مزيان صراحه، حيت بعد الابتدائي ديالي قريته في ولاد يوسف، ومن بعد فاش مشيت لل collège من السابعة رجعنا للفقيه صالح. اول حاجة لاحظت انني ما كنتش كنعرف ال français كاع، donc كنت كنقرا في المواد كاملين ولكن ال français ما كنتش كنقرا فيها مزيان، والتربية الاسلامية كنت كنجي فيها ديما الاول. تقريبا كلشي داكشي العلمي كان عندي مزيان. التربية الاسلامية علاش بالضبط؟ حيت كنت قاري في الجامع، donc كنت سابقهم بسنوات ضوئيه. المهم باقي نعقل في الباك كنت اكلخ واحد في ال français. واحد المرة الاستاذ قسما بالله الا نوضني نفرق، ما عرفت واحد الجملة فيها la phrase complexe ولا ما عرفتش شي لعبه بحال هكا، ومشيت ليه ال mais قسمتها على جوج، والله mais كلمة وحده انا قسمتها. قال لي وريني la phrase subordonnée، المهم ما تنعرفش. وهذيك ال phrase الاخرى انا مشيت في كثرة ما كنت مكلخ. واحد المرة كان قال لي جيب لي 1 على 20 نربحك شي حاجه، ديك ديال الطباشير باقي كان قال لي نربحك هادي، خوكم كان مكلخ. المهم هادي غير معلومة. في المراهقة حيت داكشي اللي كان طرا ليا في صغري ضد دارنا، في المراهقة مع راك عارفين الهرمونات وداكشي، هنا وليت تندير عكس ديال كاع داكشي اللي قالوا لي. يعني والديك كانوا كيقولوا لك بعد من الرفقة السيئه، كنت انا ديما كنبقى نخرج ونتعطل وندير وديما داكشي ديال. بقى نعقل واحد المرة الوالد ديالي قال لي واحد الجملة والله حتى كانت قاصتني بزاف. كان قال لي شوف اولدي، الا قريتي قريتي لراسك، وإلا ما قريتيش غادي تعذبنا معاك. هادشي كاع الهضرة اللي كانوا كيقولوا لنا والدينا ما فهمتهاش حتى من بعد. انا فاش في المراهقة وليت ضدهم. باقي نعقل فاش هربت الجديده، صافي من تماك ما بقيتش كنبغي ندخل. جا الباك ما مشيتش دوزتو. الدراري صحابي اللي دوزو اللي نجحوا، انا كانوا عطاوني استدراكيه حيت ما مشيتش دوزت. فاش بغيت ندوز باغي نعقل فكرت، هذه هي القصه، فكرت ندير ندخل النقلة حيت ما كنتش اصلا تنحضر. donc درت ليزيات، كانوا معايا ثلاثة الدراري صحابي وانا وواحد، غادي غندخلو بجوجنا دايرين ديك ليزيات. كنت باقي نعقل طولت الشعر ودرت ليه الترطيبه ودوزت هذاك الشيء من هنا في ودني. المهم بريبارينا لداك الشيء، لقينا اللي غيخرج لينا، جلسوا عندي في الدار في السطح كيعيطوا علينا انا والدري صاحبي. صافي هنا كنت دخلت المواد مع خوكم بروال، كنت كندخل كنقول لهم منين درت كلشي. والدري باقي نعقل واحد الحاجة ضحكاتني اللي كان نقل معايا واحد، دابا كيعيطوا عليك كيقول لك الا كنتي كتسمعنا خرشش، كدير بحال هكا كتخرشش، وهو كيقولوا لي كنتي كتسمعنا خرشش، ما عرفتش نسمع لهم، ويدير لهم كنسمعك. سمعوا الاستاذ ويقول لي صافي عرفوا كينقل. انا ما حصلتش، فين ما كنخرج من شي حاجة كانوا كيعطيوني كلشي، كنت فرحان كنت دوزت كلشي حتى لاخر مادة وقيلا كانت العلوم الطبيعية sciences. كان شي وحده قالت للاستاذ، جا عندي حيد لي داكشي بحال هكا بالشعر، والله تبقى نعقل مع الكولا وداكشي ندوز من هنا وداخل ودني، حيد لي داكشي بشعرو دار بيا rapport، ما عرفت كانوا سمحوا لي. المهم ما نجحتش ولكن ما كانش منعوني من شي لعبه على اساس انا ما رجعتش. صافي هنا فهمت انني خصني نعول على راسي، حيت بقات كتعاود لي ديك الهضرة ديال الوالد، donc قلت انا ما غاديش نعذبهم معايا. هنا فين وليت كندمر راسي، بديت كنخدم على راسي كنتقاتل منين ندبر وداكشي. الفكرة اللي باغي نقول لكم، تا دازوا اعوام عاد فهمت ديك الهضرة ديال ان القراية كتنفعك في اي حاجة. من بعد ما كنت قريت داك الكتاب ديال قانون الجذب اللي كنت قلت لكم ديال السر، هنا فين فكرت نبدا نتريني، هنا فين فكرت نبدل حياتي، هنا فين وليت تعلمت نقرا باش نقرا، هنا فين فهمت القيمة ديال القراية. حيت داكشي ديال علم النفس خلاني بديت كنستوعب بزاف الحوايج، بديت كنطرح على راسي بزاف الاسئله، بديت كنعرف les défauts ديالي، بديت كنعرف شكون انا، شنو خصني نكون كندير في الحياه، ولاو عندي اهداف. donc هنا فهمت بان والله العلي العظيم الى الغرض ديالي من هذه الهضرة هي والله حتى القراية مهمة بزاف. شي الا شدينا جوج الناس نجحوا بداك المفهوم ديال بجوج ولا لاباس عليهم ياك، وداروا معاهم interview، راه هذاك اللي قرا غيبان مختلف جدا على هذاك اللي ما قراش. القراية مهمة بزاف، sport مهم بزاف. شي الا لعبتي على هذا الجسم واللي غيعيش معاك حياتك كاملة، ولا لعبتي على هذا العقل، قد ما عمرتيه مزيان، قد ما كان عندك statut، قد ما قريتي، قد ما كتوعى بزاف الحوايج، قد ما الا كنتي انسان ناجح وقاري راه كتكون احسن بزاف. ما عرفتش. المهم sport نفعني بزاف الحوايج. فاش بديت كتريني كيوليو عندك اهداف، كتقاد ماكلتك، كتقاد نعاسك. هنا كتثق في راسك indirectement، كتولي عندك واحد الثقة في النفس حيت كدير شي اهداف وكتحققهم وكتشوف ال résultat في المرايه. donc فاش كتبدا تقرا نفس الحاجه. والله ما كرهتش كاع الناس، الا كان شي واحد كيتفرج وقريب الباك وبدا كيقول لا راه كنشوف الدراري نجحوا واخا ما قراوش، والله حتى هذا ما كرهتكمش تقراو. في جميع الحالات كيف ما كنتي، قرا développement personnel واخا انت كتقرا، تعلم شي هواية واخا انت كتقرا، راه تقدر توفق بين هاد الشيء كامل. وما عمرك تلوم الناس، لوم راسك، خدم على راسك. فاش كنقول راسك، عقلك والجسم ديالك. والله حتى غتمشي مزيان، حيت فاش كتولي مادية في القراية والرياضة صافي كيولي عندك كلشي. وشكرا لكم.